ببكي. يا عزتي لك. هلا والله، هلا والله، هلا والله، هلا والله، هلا والله. كان ودي اسمع هلا والله. وهي قدامك صح حتى انا. عدها بالله. هلا والله. يا مرحبا. كيف الحال؟ ابشرك بخير. اسمي كريم. عبد العزيز العتيق. سعود فايز بتبيت. عبد العزيز الموسى ابو زيد بتبيت. عبد الله التميمي. عبد الرحمن الوهيب ابو فالح معك يا حبيبي. ابو فالح. نعم. طلال المشعري AKA ابو طلي. AKA وش معناتها ابو طلي؟ الملقب. لا طيب، فصلها لي. كمل. يقولون بتبيت يعني تحبون اللغوصه في الاكل وكذا. ابو فالح. شوف، هو عندنا واحد ملك اللغوصه، ابو فالح. ابو فالح. ابو فالح هو ملك اللغوصه. كفاية عليك، وسخين في الاكل احنا يعني مع الحشمة المتابعين. اقسم بالله عشقي، بفتح لي مطعم باذن الله اسمه لغوصني ولا تقروشني. انا اكره، ما احب اجي اكل معه. الولد يعني another level في اللغوصه. تراني خايف اليوم وفاهم. انا ما ادري، قالوا لي انك اكثر واحد picky. ايه. عرفت؟ ايه. وش الاشياء اللي غريبة سمعتوها ان الحوامل يتوحمون عليها؟ خد ابو فالح ورب الكعبة. ورب الكعبة ما امزح. خده كبير ترى، وانت وراه تشوفه. والله هذا اغرب شيء سمعته بحياتي ترى. في واحدة متوحمة على خدود ابو فالح وجاب بزر كذا. اي والله. اي والله. لا لا صدق، تخيل طلع ولده خدود زي. ناس يجربون. وحام ناس. حوامل. ليه اخترتنا احنا بالذات؟ ترى مرة ما في يعني اي ترابط بيننا وبين الحامل. فنهدي. الحلقة هذه اخترنا فيها يعني اربع اكلات من وحام الحوامل، بس اشياء تنوكل، اشياء تنوكل، مو فحم ولا طباشير ولا الطاولة. قهر والله، ليتكم جبتوها. لغوصه وكذا يعني. يعني ان شاء الله. اي نلغوص بس ما لنا دخل بالحوامل، الحوامل اللي ريحه كفرات. صح والله قد توحمت عليه، ما توحمت. مو بس تأمين، هو تأميني. أمن سيارتك، صحة موظفينك، مهنتك وسفرتك بسهولة وثقة مع تأميني. لحالك او مع شله ناوي رزق جديد، افتح متجرك من سله هذا الراي السديد. ملابس او عطور ما باخر او زهور، لا يردك شي الغالي رزقك ما هو محكور. افتح متجرك الحين الكود K 30، افتح متجرك الحين الكود K 30، الكود K 30. اسلام، مستحيل يا رجل. وين العافية يا قلبي؟ جماعة بس عشان نكون في الصورة، والله العظيم انا ما قد اكلت هذا الشيء في حياتي. هل هذا ايس كريم؟ ايس كريم فانيلا مع مخلل. هذا ايش؟ هذا زيت زيتون. لا، عصير مخلل. احب. عرفت مويه المخلل؟ إيه. مهما شفتني غريب احب. تفضل. دقيقة، هذا وش؟ دقيقة شم. قد شربته. اذا اخواني يبون ينحشوني بالبيت او ينرفزوني، اختي الصغيرة تلحقني مخلل. كذاب. انا ما احب ريحته يا رجل، هو قدامي ترى الحين انا محترم نفسي. اللي كلت هذا ما سقط اللي بطنها. كيف تنوكل يعني؟ وش اسوي؟ طيب اسمع، نسميه، ترى الموضوع شدني يعني، حلاوة مع حموضه مع احسه بيصير حلو. احسه جامد والله، احسه والله احسه جامد. بيصير حلو. يا اخي جنون بتبيت. طيب اسمع، خلينا نجرب في نفس الوقت. زين؟ انا باخذ هذه. انا باخذ اصغر شيء في العالم. دقيقة. انا بكثر ايس كريم. اخذ واحدة كاملة ولا اقسمها نصين؟ ايش رايك؟ الراي عندك، لا تناظر. كيف؟ ورب البيت جامد. ايس كريم يذوب يبقى المخلل. ايه، المخلل قوي شخصية. ايه مرة قوي شخصية. اسمع. هذا خلصنا؟ اسمع. خلصنا؟ على مسيرتي الحافلة، حلو، ما قد جسمي انصدم زي كذا. غريب غريب طعمه. اللقمة الاولى ما كان واضح مخلل، بس والله يعني ينوكل. تقهوى تقهوى. عجبني. والله. ايه. يلا okay. انا احب المخلل مرة. ابي اجيب اللي قال بالعافية ذا وينه؟ ابي اتفاهم معه ويعطيني اياه، هو قال كذا، عرفت اللي راح تموت يا حبيبي خذ. هل هو ايس كريم مويه مخلل؟ لا. وعدني. تبي تاكل ايس كريم لحاله، قلت لك كل ايس كريم لحاله. لا محتوى. او تجرب مويه المخلل لحالها. نفسي لاعت. انت صامل. اي عدلي عدلي. صدق والله. عدلي عدلي، ترى اول ما تقول هذا باكلها، لان اي فهمت، ابي اخلص بسرعة. واحد اثنين ثلاثة. لا تبلع. ببكي، جاب لي بكي. هذا والله صدمني جدا، ما توقعت يوم من الايام في حياتي راح اكل ايس كريم مع مخلل، ولا توقعت انه يعجبني. هذا طعم مصارعه الحياة عبود. الحياة صعبة صعبه، دائما ودك تصارعها، هذا طعمها. هذا كلام اكثر. تبي كلام اكثر؟ إيه. الطعم كان اقوى من كذا. إيه. والله انا ودي اتكلم بس يعني حموضه لهنا. هذا حلو. لا تجامل. هذا حلو والله. هذا والله انه مو بحلو. والله انه زين. والله انه مو بحلو. ابو فالح بيعجبه. لا صدقني ابو فالح حرقه. ايش قصدك؟ كان اخطر. والله ما يعني ما توقعته بهالجمال، توقعته سيء سيء يعني، اللي بستفرغ الله يكرمك، بس لا عادي. في ليمون. بيجيك ان شاء الله جايك. انا اقول الله يكتب اجرس والله، يعني دام ما توحمت على شيء زي كذا الله يكتب اجرها، يعني اقسم بالله لو ما تبر في امك. عساه يسوى. ترى ما عندنا تامين طبي في البيت. خلاص تشيلوه مني تكفون. اللي بعده اللي بعده. سلام. اي يا رجال، اي لبى قلبك. حلو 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 حلو، هذا جوي ترى. الحين كيف نحط على الملح على الليمون نفسه؟ ايه رش ملح الليمون ترنج ابوي. ايه. ملح ترنج شو اسمه ملح ترنج. اسمها اكله رفعه الضغط هذه. يا اخي اخيس موقف لما تكون نايم فجاة اللي لا تستحي روح. بس كذا ملح يا bro ترى. يا bro. يا bro ملح كثير مرة. سلام والله اني تخيلت وانا بس والله ذا وحام رايق. هذا ما يقروش موجود في البيت. ايه ولا مخلل ولا ايس كريم ولا شيء. لا عزتي لك. هو يعني وانت تحس بالحموضه تتخيل الجنين ايش وضعه، الورع وهو في بطن امه. حلو والله. حلو صدق. والله حلو. تاريخي مو بحلو. بس يبي له زيادة ملح. صح؟ قايل لك تقول لي يا bro ملح مدري ايش. صح اني طلبت ليمون لكن مو بلازم تجيبونه. ليه تاخذ من حقي؟ مرة حلو. بس فيها مشكلة. الاسنان عرفتي تحسها تطلع صوت كذا احتكاك. لا انا عندي مشكلة ثانية. شب السبت. توك شارب مويه مخلل الحين، عرفت؟ والله الحموضة عندي مليون. هي تسد الجوع لا قد جربناها. لا بس يعني عادي، هذا عادي. هذا مقبول يعني. ومقبول واكثر من مقبول. انت مو مستوعب ان رايي قاعد يختلف كلش. يا اخي الليمون ما يحتاج ملح، هذا يمكن تحطه على الجرح ما تاكله يعني، بس هذا الاكلة. بيعقم، ده معقم، ناقصه شوية مية ويبقى بخاخ. لا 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 جايين تعذبونا هنا. لا عبود اقسم بالله اني تقروشت. هذا طيب. لا تقروشت هذا والله. يسبب مشكلة في الفك شوي بس. لا يا رجل يا رجل ايش ذا الذوق يا عبود. طب هل انتم ايش رايك؟ انا قلت 15 راي قبل شوي. لا الصدق والله حلو. والله جامد. جامد مرة. يعني غير متوقع. يعني حتى ممكن ادخله في حياتي. لا اكثر. بالغت. قول مني. ايوه يا رجل ايوه. بل بل بل. سلم علي شكرا يا اخي. انا اعشق ال mix هذا والله مرة. هذا شيبس مع نوتيلا. يا عيال مرة واضح. هاي ترى يجي ولدها رايق زي كذا روق، هي يعني وقتها وهي حامل كانت ترى رايقة. هذه الاشياء اللي ناكلها، معقول هل انا متوحم؟ لا بس ولا وش هو؟ هذا وش نكهته؟ يكون بصل. ما توفقت في النكهة حقت الشيبس شوي، بس still رايق يعني. ايه بصل. يا سلام يا ال mix. كيف يا سلام؟ اقسم بالله لذيذ. اقسم بالله انك والله رجل شفته في حياتي. wow. اي والله انه قوي. بالله جرب. يعني ما توقعت كذا طعمه، شفت طعم النوتيلا اخر شيء. كيف؟ هذا حلو مرة. اصلا في شيبسات جاهزة تجيك مغلفه بشوكلت، فهو مو بشيء غير اعتيادي او غير موجود. هذا عادي اسويه انا في البيت، هذا عادي تتمسك معي اسويه. الناس ترى والله يعني ادري ان في ناس ينقدون، ترى انا اكثر واحد ينقد على خلط الاكل، بس هذا حلو، اعطوه فرصة والله. تدري شو يذكرني فيه؟ فسحة. طاس مع نوتيلا في الفسحة؟ ايه. والله. ايه. تسالني ليش ما شلون من وين نجيب نوتيلا؟ دقيقة افكر بكذبه دقيقة. اقسم بالله اسعد ايام حياتي هذه. الله اجبرت اجل فهموني والله ترى عندي راي، عندي لا والله العظيم انه يعني لا تحكم على الكتاب من عنوان، جرب. ومبروك ما جاك يا صاحبة والله العظيم واضح ان ولدك يعني اعتاش برا. قاعد اقول ترى انا ما راح اوقف يعني اذا ما شلتوه من قدامي. ما تحس انه شيء غريب. ابدا لا. لا انا احس شيء غريب. واللي مقرن يجيبه لنا كل ما جاء من اوه لا صح. ما يذكرك بالشيبس اللي يجيبه مقرن اللي مغلف شوكولاتة؟ لا. عرفت شو اقصد؟ لا. مقرن. ايه. مقرن ما احاول احتك فيه واجد. هم طولين ما يشيلون. نكمل. ايه اللي بعده اللي بعده. طيب تقول اللي بعده؟ لا ليه؟ خلاص يوم مني. ارحبوا. اوه لا دقيقة. انبسطت على البسبوسه لين شفت اللي معها. طيب هل لازم اجمعها كلها في لقمة؟ مستحيل، تجبر اخوك. انت بتقولني اكل هذه بسبوسه صح؟ ايه. بسبوسه مع بطاطس وكاتشب. كاتشب. ممكن انه يطلع حلو يوم ركبته في مخي. انا احب الحالي، هذا بيكسر شوي مع الكاتشب الحالي مع ذي الانسولين يقول هو الحين كذا. بنحطها، الحين بنحطها في لقمة واحدة. نعم، ليش جايبي لك شوكه يعني؟ وش بتجلس تطالع فيها؟ ترى والله ما يصلح. اكيد مو بحلو. اكيد. راح انتبه وقل لي رايك. والله ما اكل قبل. عشان ترى انا ما اكلت كاتشب الا اتوقع ثاني متوسط. هو نظام ترقيع. انا اموت في الكاتشب، لا تغلط عليه ترى هذا او اكثر بعد. تراني اعزه يعني اكثر. ولا احرص عليه. شوف هي الطريقة انك تاخذ لك قطعه كذا بسبوسه، تاخذ طاسه تغطسها بكاتشب، تحطها فوق وتاكل. What the hell؟ 1 2 3. يا اخي ما ادري وش يبي ذا الاكل، والله ما ادري وش بيوصل له، وش طعمك؟ لا مسلم. خلاص اسمع انا باكل اول. مستحيل. لا عليك. استدراج الوضع. عموما بعدوا مني. 0 من 10. والله يكرم النعمة. والله يجي يا رجل كانك تاكل بقلاوه. لا من أسوأ ما يكون. ما عندي مشكلة مع البطاطس والبسبوسه، المصيبة في الكاتشب. كيف؟ يحلف والله جالس زي ما عجبك الليمون، يحلف يا عيال. زي ما عجبك الليمون ما قلت شيء انا. صح خلاص صح. اي لو الاختلاف حرية، عبر عنه. اسمع. طيب سؤال ابو فالح تبغى من الوجبة؟ لا. شوف انا اعرف رفيقي. لو عجبه اتمنى يكون عندي خبر. وبرضه نقلل علاقتنا معه. بالضبط، نحد نسوي حدود. عشان ما عندنا خوي مرة كثير. اي احس اذا وصل ال limit هذا واعجبه خلاص. ما تعرفني ولا اعرفك. عرفت هم تغدوا كان في بطاطس، بعدين وصل جاء المغرب. جاء المغرب مع القهوة كان في بسبوسه. هو المخلل. هذا تخيل. هذا اسمه. تخيل بالله. والله العظيم. نعم ابليس العجب. لا مش منطق. فوالله قهر، استمتعت والله معكم. الله يعافيك. كنت ابي كان ودي بطبق خامس سادس. كنت مستعد ابيع معدتي فدا الكلاماشي. بدأت تقلب يعني على الطاري. هذا ياكل مخ، ياكل مخ، اكل مخي، مو انا اللي اكلته، هو اكلني. كذا هذه الاربع اطباق كلها. والله. إيه. ضبطوهم يا جماعة، خصوصا البتابيت اللي جايين من طرفنا. like اشتراك like subscribe كلاماشي ضبطوهم. اساطير والله. هلا والله. و عيد النظر في ابو فالح. ليه؟ يا رجال ما يعرف اللي ياكل. تحب لي حامض ما يعرف هذا. ياكل واموره ايه وخر ترى بترجع معي انت، يعني مو بنافعينك. تراك تفلت تلقاك على طاولتهم. اي okay إيه، يعني ما هذا اللي بقول. ايه editor تكفى هذه cut ها. لا editor خلي عندك شخصية قويه، مو باقي يقولها واحد ذيك المايك، ترى ما راح تشوف الا مرة واحدة في حياتك. ايوه اسلم. لا ابو فارس اسلم، لا تكلم. والله بطرش المخلل، ما تمر علي. تمر علي يا رجل.